أسباب النصر أيها المسلمون في مشارق الأرض ومغاربها إعداد ما يستطاع من قوة معنوية ومادية. فالقوة للمؤمنين المدافعين عن دينهم وأمتهم ومقدساتهم مطلب شرعي. فالإسلام دين القوة والعزة والكرامة، وقوامه بكتاب يهدي وسلاح ينصر. قال تعالى: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم. وسادس هذه الأسباب أيها المباركون التوكل على الله. قال جل في علاه: إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وقال سبحانه: وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. فالتوكل على القوي المتين من أعظم الأسباب الشرعية الجالبة للنصر والتمكين. وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. السبب السابع أيها الأماجد الصبر والثبات. قال تعالى: وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط. ويقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. ويقول صلى الله عليه وسلم: واعلم أن النصر مع الصبر وأن الفرج مع الكرب وأن مع العسر يسرا. أخرجه الترمذي بسند صحيح. وثامن أسباب النصر أيها الموحدون الغيوب إقامة الصلاة والإكثار من ذكر الله واستغفاره ودعاؤه والاستعانة به واللجوء إليه. يقول سبحانه: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. وتاسعها التجافي عن طريق أهل الضلال ومسالك أهل البطر والرياء. قال سبحانه مخاطبا صفوة هذه الأمة رضي الله عنهم: ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. وعاشرها يا رعاكم الله الدعاء. فإن من حق إخوانكم في الأرض المقدسة من حقهم عليكم نصرتهم بالتضرع إلى الله والدعاء والإلحاح عليه والتذلل بين يديه سبحانه وسؤاله عاجل النصر والثبات والتمكين. فالله إخوة الإيمان، الله في إخوانكم المستضعفين. الدعاء. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. أمة النصر والتمكين تلك 10 كاملة أيها الأباة الميامين من الوقفات النيرات مع أهم أسباب النصر المبين والعزة والتمكين: استنهاضا للهمم وغنوا لبلوغ القمم للدفاع عن رمز مقدسات الأمة وحرماتها المسجد الأقصى المبارك أولى القبلتين ومسرى سيد الثقلين عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. في هذه الآونة الراهنة والأوقات الدامية التي تمر بها أمتنا الإسلامية في ظل العدوان الصهيوني الغاشم والهجمة المدمرة المستعارة في عنجهية واستكبار وتجبر ومكر كبار وسطوة شعواء على المستضعفين من المدنيين الأبرياء والأطفال والشيوخ والمرضى والضعفاء الذين لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا، والتي يعاني من بطشها وغراوتها وقسوتها إخواننا في فلسطين الأبية. لقد دمر الأعداء البلاد وأفنوا الذرية والعباد بأقمع الوجوه وأقسى الأكباد
وتفتك الصواريخ والقنابل والعتاد في كارثة إنسانية بشعة. فاللهم رحماك ربنا رحماك، وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فيا إخواننا في فلسطين صبرا صبرا وثباتا ثباتا، فكلنا أمل وتفاؤل واستبشار، وإن جندنا لهم الغالبون. ألا إن نصر الله قريب، ألا إن نصر الله قريب. وبعد معاشر الأحبة، فلكم تقتضينا أخوتنا القعساء وعقيدتنا الشماء مؤازرة أهلنا في فلسطين الإباء ليحققوا الأمن والانتصار وحقن الدماء والاستقرار وفك الحصار ووقف العنف والتهجير القسري ووصول المساعدات والإغاثات الإنسانية، والنصر قادم بإذن الله. فانتقمنا من الذين أجرموا، وكان حقا علينا نصر المؤمنين، حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. ألا فاتقوا الله عباد الله، وخذوا بأسباب النصر المبين يتحقق لكم الظفر والعز والتمكين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة، أحمده تعالى وأشكره حمدا لا يتناهى ولا يلين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له كتب العزة لعباده المؤمنين، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله الزكي الأمين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آل بيته الأطهار الميامين وصحبه البالغين بالصبر نور التمكين، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واستيقنوا رحمكم الله أن النصر مع الثبات والاستقرار، والظفر قرين الاعتصام بالواحد القهار. إخوة الإيمان، ومما يثلج صدور المؤمنين في هذا الأوان تلك الوقفة المشرفة لبلاد الحرمين الشريفين قيادة وشعبا، وعلى رأسها خادم الحرمين الشريفين وولي عهده الأمين أيدهما الله، تجاه الأحداث الرعيبة والتداعيات الرهيبة في فلسطين، وتوجيههما الكريم بتنظيم حملة شعبية كبيرة لإغاثة إخواننا في غزة وسائر فلسطين والإسهام في رفع المعاناة عن المدنيين، وبذل كل ما من شأنه تخفيف المحن المأساوية التي يعانيها سكان القطاع وسواهم، وعقد مؤتمر القمة العربية والإسلامية الاستثنائية الموفقة وبيانها الختامي الحازم. وإن هذه الوقفة المجيدة الأبية تجاه هذه القضية لتأتي ضمن موقف المملكة التاريخي المعهود منذ تأسيسها إلى اليوم بالمؤازرة الريادية للشعب الفلسطيني الشقيق في مختلف الشدائد والمحن التي مرت به، ولله الحمد والمنة. معاشر المسلمين، أمنوا بإخلاص وصدق ويقين، لعل الله يمن بالنصر والعزة والتمكين. لا إله إلا الله الولي الحميد، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. إلهنا عز جاؤك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك، إلهنا عظم الخطب واشتد الكرب
وتفاقم الأمر على إخواننا في فلسطين. اللهم انصرهم، اللهم انصرهم، اللهم انصرهم وعجل بنصرهم يا قوي يا عزيز. اللهم كن لإخواننا المستضعفين في غزة، اللهم كن لإخواننا المستضعفين في غزة. اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ومن فوقهم، ونعوذ بعظمتك أن يغتالوا من تحتهم. اللهم ارحم الشيوخ الركع والأطفال الرضع، وأنزل السكينة عليهم وانصرهم على من بغى عليهم يا قوي يا عزيز يا خير الناصرين، يا جابر كسر المنكسرين، يا مجيب دعوة المضطرين. اللهم إنهم مظلومون فانصرهم، اللهم إنهم مظلومون فانصرهم. إلهنا إلى من تكلهم؟ إليك نشكو ضعف قوتهم وقلة حيلتهم، فكن لهم معينا ونصيرا، فكن لهم معينا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم احفظ المسجد الأقصى، اللهم احفظ المسجد الأقصى واجعله شامخا عزيزا إلى يوم الدين. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب، اهزم الصهاينة، اهزم الصهاينة الطغاة المعتدين المحتلين الغاشمين، وانصرنا عليهم، وانصرنا عليهم، وانصرنا عليهم يا قوي يا عزيز. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، وأيد بالحق إمامنا وولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين. اللهم وفقه لهداك واجعل عمله في رضاك، وارزقه البطانة الصالحة التي تدله على الخير والحق وتعينه عليه. اللهم واحفظ ولي عهده ووفقه إلى ما تحب وترضى، وإلى ما فيه صلاح العباد والبلاد وسائر ولاة أمور المسلمين. اللهم من أراد بلادنا وأراد المسلمين بسوء فأشغله بنفسه ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا عليه يا سميع الدعاء. اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين من شر الأشرار وكيد الفجار وشر طوارق الليل والنهار. اللهم رد عنا كيد الكائدين وحسد الحاسدين ومكر الماكرين وعدوان المعتدين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم انصر جنودنا، اللهم انصر جنودنا ورجال أمننا. اللهم انصر جنودنا المرابطين على قبورنا وحدودنا، ووفق رجال أمننا. اللهم تقبل شهداءهم واشف مرضاهم وعاف جرحاهم وسدد رأيهم ورميهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم يا قوي يا عزيز. اللهم أغث التي أحدقت بأمتنا اللهيبة من أطرافها وتناوشتها المحن من سواها وأكنافها، والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. أيها المؤمنون، إن من سنن الله عز وجل أن جعل لكل شيء أسبابا ونتائجا وغايات ومباهجا، وأمر عباده باتخاذ الأسباب للوصول إلى أسمى الغايات معاقد العزة والانتصارات. وإن من الواجب على أهل التوحيد والإيمان الآمنين في تأييد القوي المنان أن يتدرعوا بأسباب النصر والعزة والتمكين، ويأخذوا بها في كل مكان وآن وحين. وإن من فضل الله سبحانه على عباده المؤمنين أن دلهم وأرشدهم إلى هذه الأسباب وبينها في الكتاب الكريم والسنة النبوية المطهرة. ويأتي في مقدمة هذه الأسباب إخوة العقيدة
فإنهما أعظم ما أمر الله به. التوحيد والإخلاص في العمل من أعظم أسباب النصر، وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. في الصحيحين من حديث أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. وثاني أسباب النصر أيها الموفقون الإيمان والعمل الصالح. يقول سبحانه: وكان حقا علينا نصر المؤمنين. ويقول عز وجل: إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. ويقول جل وعلا: إن الله يدافع عن الذين آمنوا. السبب الثالث عباد الله نصرة دين الله. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. فمن أعظم أسباب النصر إقامة دين الله والدعوة إلى الله والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر ونصر المستضعفين في الأرض. ورابع هذه الأسباب أحبتي في الله اجتماع الكلمة ووحدة الصف على الحق وإصلاح ذات البين وعدم التنازع والتفرق والشقاق. قال تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. متى أخذوا بالأسباب وحققوا الوحدة والتوحيد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو العرش المجيد. وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدًا عبد الله ورسوله أشرف الأنبياء وأكرم العبيد صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم المزيد. أما بعد، فيا عباد الله، خير ما يوصى به في أول الأمر وبادئه وختامه وعائده تقوى الله عز وجل في كل الآلاء، لا سيما في الكرب واللأواء والمحن والبأساء. فتقواه سبحانه تكشف كربا وقلقا وتحقق نصرا وألقا. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. أمة الإسلام، في خضم المآسي والكروب ومعامع الخطوب وحوالك الدروب تشرئب النفوس إلى الخلاص من أسباب الوهن والانكسار والأخذ بأسباب العزة والانتصار. وتتطلع الأرواح